يا اخو الشريطة امك لبنانية. يا جماعة الخير، ام ميسي لبنانية طلعت. قسما بالله فت على موقع كتبت على جوجل ام ميسي لبنان، اكتب بالانجليزي ميسي mother Lebanese، بيطلع لك كل شيء عنا. طلعت امه لبنانية من عنا بلبنان، ام التاريخ عنا بلبنان. وبيجيك واحد بيقول لك راسه مربع، وين لبنان؟ شو في بلبنان؟ الله يعينك على لبنان. لك ام التاريخ عنا بلبنان. ولك شو سؤال عن لبنان؟ شوف شوف. Al pueblo libanés. Saludo grande a toda la gente ahí del Líbano que sigue el partido. Abrazo. تحية للشعب اللبناني وعلى راسي. اسمع. Líbano que sigue el partido. Abrazo. وعلى راسي، قسما بالله بس انت اللي على راسي. خلاص انتهت المقارنة، ما حدا يقارني. عم نمزح يا اخي، والله مش مصدق يا اخي، والله مش مصدق. ام ميسي لبنانية، يعني ميسي عنده نفس لبناني، مما يعني كأس العالم. شو كأس العالم حمله لبناني، ولك بيكفي انك لبناني ولك.